السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي ندير معكم بارمونتير قصيصاصية. إذا غادي نخليو الهامش ديالنا كما كنخليو 4 سنتيمتر 4 سنتيم ثم 4 في هذا الشكل على هذا الشكل هذا. إذا غادي نخدمو في عجالة الأخوات. إذا كناخدو القاعدة ديالنا على هذا الشكل هذا. مثلا هذا العدد اللي عندي هنا هو اللي كندير به مربع العمليات، لأنني بغيت ندير الدرس صغير البنات، بغيت ندير الدرس صغير لأن بغيت ندير غير التطبيق ديالو ونشرح لكم. إذا مربع العمليات الدرس مفهوم عندنا. إذا خديت على هذا الشكل. مثلا عندنا هذه هي دورة الصدر ونديرو الرقبة باش نديرو لا بارمونتير مباشرة باش ما نشدكمش. إذا الهدف ديالنا معروف. إذا غادي ندير لا بارمونتير ديالي بهذا الشكل، دورة الرقبة بهذا الشكل. الكتف ديالنا كنشدو هادي كنقسموها على جوج وكندخلو هنايا وكنهبطو هنا بثلاثة. هاد الطريقة شرحتها لكم وعاود شرحت لكم. إلا بغيتي تهبطي بثلاثة وبغيتي توسعي على حسب انتفاخ الثدي أو الصدر على هاد الشكل هذا. ونجي ندير لي فازي ديالي هنايا. إذا الغرض ديالنا ماشي هو التصميم راه صافي درتو معكم وعاود درتو وعاود درتو وعاود درتو، يعني عدد كبير من المرات. اليوم بغيت نناقش لا بارمونتير بالنسبه للاخوات اللي بغاو يديروا الطابليات الوزره المبرزيه. نوريكم واحد الطريقه اخرى ان شاء الله. اذا عندنا لا فالور دو بوتونيير هي هذه، وكنبغيو نديروا لا بارمونتير. الا درنا لا بارمونتير بالطريقه الاخرى كتاكل لنا الثوب. انا غادي نشرح لكم. اذا لاحظوا معايا اشنو غادي نعمل هنايا. دابا جبت لكم بابي اخر باش نوضح لكم اشنو بغينا. اذا لاحظوا دابا بغيت انا لا بارمونتير تخرج ليا من الارتيكل هكذا على هذا الشكل هذا. بعدا اولا ما هي لا بارمونتير انا غادي نشرحها لكم. اذا هذه الطابليه خدمتها كاميرا كريمه في المدرسه عندنا. شوفوا لا بارمونتير هي هذه البنات، ها هي لا بارمونتير هي هذه. هذا كل طيب اوكي. غادي نشدو لا بارمونتير كتقلب لنا على هذا الشكل هذا. هذه هي لا بارمونتير البنات. ايضاحه لحقاش درتها معكم مباشر البارح. كنقول لكم لا بارمونتير كيقولوا لي بنات اشنو هي لا بارمونتير. اوكي نتوما المبتدئين دابا هذه هي المبتدئات والمبتدئين. لا بارمونتير هي هذه. دابا بغينا نقتصدوا على هاد لا بارمونتير كيفاش غادي نديروا لها. كاين اللي كيخرجها مباشره من الثوب. اوكي غادي ناخذ دابا هذا وطويت من هنا لهنا العدد المناسب لا بارمونتير. لا بارمونتير اللي كتكون خارجه لنا من الثوب. غادي نشد على هذا الشكل وندير هكذا ياك لاحظتوا. اذا هذا هو الكتف ديالنا، تطيح الكتاف على هذا الشكل هذا. شفتوا على بارمونتير ديالنا جينا درنا التركيز ديالنا على هذا الشكل هذا. لاحظوا معايا كنهضر يعني مع البنات اللي معايا 3 سنين ولا 4 سنين في اليوتيوب. لاحظوا هادي بارمونتير ملي كنقلب شوفي كي كتجي متيوله. شفتوا هادي ستان غوفير على غوفير ديالي ومتيوله. كنشد كنرازيها من هنايا. لاحظوا انا غادي نلاحظ نرازي لا بارمونتير ديالي على هاد الشكل هذا. اذا هذا الموضوع راه درتو معكم في الوزارات. اوكي اذا ملي غادي نجي انا لهنايا غادي نشوف المسافه ديالي من هنا لهنا شحال كلات ليا، او من هنا لهنا شحال كلات ليا هاد لا بارمونتير. 16 سنتيمتر 16 سنتيمتر. اش رابح انا في هادي؟ اشنو رابح انا في هادي؟ ملي غتاكل ليا 16 و 16 32 في الامام ديال اليسار، في الربع ديال اليسار وفي الربع ديال اليمين. 16 هي 32 سنتيم وحيدها من الحرط ديال الثوب ولا فين غادي تحيدها. حنا اليوم غادي نديرو غير بارمونتير وحده على هاد الشكل في لاغوندي. هادي دابا ديال الطروف ديال كولطايور اللي وريتكم دابا. هادي غادي نديروها في هاد لاغوندي. اذا غادي ناخذ الموديل ديالي على هاد الشكل ديال الامام. انا غادي نهضر غير على الامام نشرحو لكم كيفاش نضيف لا بارمونتير ديالي. شدا كريمه
هزي هادوك الوسط. ما تشوفوش هاد 2 سنتيمتر، راه كنخليو 4 سنتيم ام حسن 4 سنتيم ولا 16 سنتيم. اذا 4 سنتيم حسن لنا. غادي نشد بهاد الطريقه هادي، لاحظوا اون بغيف على هاد الشكل، وغادي ناخد نوع اخر من القماش مثلا هذا باش تكون واضحه لنا الرؤيه. غادي ناخد نوع اخر من القماش، لان هاد الطريقه اللي كندير معكم ما هي الا بحث علمي باش يستافدوا منه جميع الاخوات. شكرا بنتي. اذا اشنو المعمول عندي؟ غادي نمشي نخيط هادي مع هادي، ما غاديش نبالغ فيه، ما غاديش ندير الطرف كله كبير قد هكا. غادي ناخد الطرف اللي احتياجي ليا، اللي محتاج انايا. غادي نشد ونشوف من شحال غادي نهبط في لابارمونتيغ ديالي. مثلا على هاد الشكل بغيت انا الروفيري تكثر عندي هكذا، ولكن غادي تبان لي هاد الخياطه. غادي تمشيو معايا للماكينه، غادي نخيط ونوريكم شنو بغيت نقصد. اذا غادي نخيط مثلا هذا القماش ديالي نفس القماش، وتندير هكذا. لاحظوا معايا مزيان، وغادي نشد هادو على هاد الشكل فين غادي تكسر ليا البوطونيير ديالي، على هاد الشكل هذا. اذا ها نتوما شوفوا لابارمونتيغ ديالي هي هادي. دابا هذا الوجه ديالنا وهذا الوجه. انا غادي ندور وندوز لابارمونتيغ ديالي بهذا الشكل هذا. اذا الاسباب كلها علاش درت انا هذا الشكل هذا ديال لابارمونتيغ، اولا باش تقتصد ليها الثوب، ثانيا باش تكون عندي يعني مزيونه، وندير لابارمونتيغ ديالي على هذا الشكل هذا. هانتوما غادي نشد بطبيعه الحال نكراني هنايا على هذا الشكل هذا، ونقلب لابارمونتيغ ديالي. اذا كنقاد لابارمونتيغ ديالي على هذا الشكل هذا. اللي مهم في هذه القضيه هذه هو ان ما عندناش القطعه هنايا، لان هذه القطعه هذه اللي كنخيطو هنا لابد تجينا دايره ديكاع، تجينا من ليبيا. اذا ها لابارمونتيغ ديالي وها الشكل ديالها كيكون لي، غير هي الا تقلبات على هذا الشكل كيبان ليا هذا، تيبان ليا هذا. الا ما كنتيش بغيتي يبان ليك وتبان لك هذه الخياطه، غادي ديري اما لابارمونتيغ هابطه من هنا حتى لهنايا ودايره كلها لابارمونتيغ، او تخرجيها كي خرجتها ولكن غادي تكون صون. اذا لاحظوا معايا، الا بغيتي ديريها كما قلت لك تجي كامله او تخرجيها. الا خرجتيها كما قلت لكم قبيلات غادي تاكل لك الثوب. اذا هذا الدرس هذا غير هو بغيت نشرح لكم شي حوايج كيفاش يمكن لكم تستخدموا لابارمونتيغ على هذا الشكل، او تضيفوا لهذه الرقعه هذه. مادام ان كانت الطلب على هذا الدرس هذا، مجموعه ديال الاخوات طلبوا عليا وانا طبقت لهم. اذا ما بقى لي الا نودعكم الى اللقاء في الدرس القادم ان شاء الله باذن الله، واشكركم جزيل الشكر على البارطاج وعلى اللايك وعلى التعليق الجميله. السلام عليكم.